حتى الصباح وقلت غير غد فيديو واحد، وفجأة ولات ساعة، جوج، ثلاث، والمشكل حس براسك عيان ولكن انت باقي ما درتي حتى حاجة مفيدة. هاد الشي ماشي صدفة، راه كاين واحد حاجة كتاكل دماغك بشوية اللي هي تعفن الدماغ. خليني نقول لك على واحد الشخص كان عنده اهداف، باغي يولي ناجح، خدام على راسو ويدير الفلوس، ولكن كل نهار كان كيقول غادي نبدا نغدا، وكيضيع نهار كامل ديالو غير في التيك توك والريلزات والضحك، الفيديوهات القصيرة والدوبامين السريع، حتى ولا ما قدرش يركز، ما قدرش حتى يكمل حتى 10 دقائق ديال الخدمة. وهذا الشيء هو بداية تعفن الدماغ. ماشي مرض حقيقي، ولكن هو حالة ديال ضعف التركيز والإدمان على المتعة السريعة. دماغك كيتعود على الفيديوهات القصيرة، الانتقال السريع والتحفيز المستمر، وملي تجي دير شي حاجة فيها مجهود دماغك كيرفض. كل مرة كتفرج فيديو قصير دماغك كيخرج دوبامين اللي هو هرمون المتعة. المشكل ملي كتكثر الدوبامين دماغك كيولي محتاج جرعات كثر باش يحس بنفس الإحساس، بحال قلت المخدرات ولكن بطريقة رقمية. وكيفاش تعرف راسك داخل في هاد المشكلة ديال تعفن الدماغ؟ التركيز ديالك ضعيف، كتحس بالملل بسرعة، وكتأجل بروكراستينيشن، ما كتكمل حتى حاجة، كتضيع الوقت بلا وعي، والأخطر كتولي راضي بهاد الحياة. فهاد التطبيقات ماشي بريئة، راه مصممين باش يخليوك مدمن. كل تويت، كل فيديو، كل نوتيفيكيشن مدروس باش يخطف الانتباه. هاد تعفن الدماغ ماشي غير ضياع الوقت، بل كأثر على دراستك وخدمتك وحتى ثقتك بنفسك، حيت كتولي عارف بلي خصك دير واحد الحاجة ولكن ما كتديرهاش. ولكن الخبر الزوين تقدر تبدل. اي واحد يقدر يرجع يتحكم في دماغه الى قرر. باش تخرج من الدوامة نقص من الفيديوهات القصيرة، دير ديتوكس، ودير وقت محدد للهاتف، ارجع تقرا ولو 10 دقائق في النهار، دير رياضة ماشي ضروري الجيم ولا الكاليستين، المهم اي رياضة حتى خلفها حاجة مزيان. خدم التكنيك ديال الفوكس 25 دقيقة في الاول صعيب ولكن النتيجة كتستاهل. الا ما تحكمتش في دماغك شي حد اخر غادي يتحكم فيه. اختار تبقى مدمن ولا تولي مسيطر. ولا عجبك الفيديو دير فولو باش نعاونو الوقت طور راسك.